يابا تحياتنا لكم، السلام عليكم شباب، تحياتنا لكم. طبعا اليوم الجو خرافي، الجو بارد، ونشئت الطيور وهاي ما شاء الله الطيور جاي تطير، والجو خرافي بالنسبة شوية تحرك الجو وصار بهواء وتغير، صار بيه برودة، فالطيور قامت تطير. هاي قدامكم ما شاء الله. وعندنا صيد هسه راح اشوفكم اياه، لان انا بالشغل اجيت لقيت الصيد يعني وياهن بالبرج. هاي ما شاء الله الطيور جاي تركض، شوفوها قدامكم جاي تقلب على الهواء فوق من عندي ما شاء الله. طيور كلها صاحية، وعالجتها قبل اسبوع، عالجتها كنكر وتنفسية. طيور جاي تركض ما شاء الله. يعني الجو بعده مو ذيك البرودة، لا بس يعني بي برودة صارت زينة شوية، تغير الجو. هسه خو الساعة هسه ب3 قاعد يطيرن، يعني الطيور بالريشة 10 جاي تصفي. هذا واحد طبعا من مالات جاي يفرد عنهن، شوفوا هذا جاي يفرد عنهن ويخبط وياه. طيوري اوتوماتيك بس يبرد الجو حتى لو تعوفها فلت. يعني بالمناسبة انا هاي بيبان الابراج فاتحة مفتوح فالطير، يعني الجو بارد يتحرك. شوف هاي عندنا هاي ما شاء الله، هاي البخارية البصفر، شوف هاي الحليوة اذا تبين قدامكم، هاي بخارية بصفار. طبعا هاي امهاتها صفر، شوفوها قدامكم امهاتها صفر، طيرة مكعكلة واضحة هاي قدامكم بالتصوير. بس شوي خلنا نرجع. ايوه مزاريات، هاي الطيور حطت على هذا البيت اللي بصفي لان شوية عالي. شي كنت قاعد هنا انا محطاطهن هنا، انا متعلمات محطاطهن هذا، شوفوا هذا قدامهم محطاط. شي قاعد هنا انا تتوازن، حطت الطيور هنا. وهاي عندي هنا فرخات، عندهن بيهن فرخات، شوف طارن ذن الاثنين من عندهم. عندنا ذن فرخات هماتن، فرخات تور، اصوركم اياهن فوق هنا. شوفوا هذا واحد وهذا الثاني، شوفوا هذا طبعا هذا التار اذا تلاحظوه قدامكم، هذني تور بازرق ماشي عيون سود. تور عيون بسود، نرجعها المكان. وعندهم فرخات هسه راح اصوركم وياهم، رجعنا مكانهم جوا. هذا هم كان عندي هنا فرخة، لاني اطلعن شوفوها قدامكم، هاي هم كان فرخة، هم عيون سود. وعندي هنا هم كذلك فرخات، طبعا صار هواي ما مصور انا. عندي هم كان هنا فرخات. بس بعدن ما كاشفات، لكن الأم جوزية، الأم جوزية والأبو رماني. هماتن إذا كبرن إن شاء الله أدي أصور لكم وياهن، نشوفكم وياهن شنو يطلعن. أنا لحد أنا هسه ما جاي أعرفهن شنو، لأن بعدهن ريشن ما طالع، بس مناقيرهن بيض، يعني احتمال صفور حمر يطلعين، ما اعرف شنو الوضعية مالتها. لما يكبرن هم راح اصور لكم اياها. عندها تحت العلاج. همتن هاي طبعا انا هسه الفرخات صورت لكم وياهن. شوف هاي حبرية عيونها سود، جاي اطلع من جوا ذني فرخات حبريات، جاي اخذ بيض. هاي فحلها موجود، جاي اطلع طير، بس هاي شوي عندي انصابت سيفة، صار بيها ديدان وجاي اعالجها، فجاي اعطيها كل واحدة هنا وهي عازلها، شوي شوي جاي تتحسن. هاي حبرية شباب، بدي اسوي لي مجموعة من ذني حبريات، لان شوي احبهن ذني الحبريات، حبريات باسود بازرق العفو. عازلها عن الفحل مالتها على ما تصحى تحت العلاج. ان شاء الله راح ننزل لكم فيديوهات. هاي شوفها طيور جاي تطير، واحد من طايرات ذني. تحياتنا لكم شباب، ان شاء الله اصور لكم منه وهيك. خلونا فيديو like للفيديو، سوينا مشاركة للفيديو، قمت اعلس ترى. تحياتنا لكم.